السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شركة نصر الشرق الصناعات الهندسية والتغليف الحديث تقدم لكم ماكينة فاكيوم غرفتين موديل 603. نشرح لحضراتكم الماكينة وطريقة استخدامها، وهنعمل لحضراتكم تجربة النهاردة على الدقيق. الماكينة سهلة وبسيطة جدا، وأي عامل يقدر يشتغل عليها. والماكينة بقدر أشغلها على كهرباء البيت العادية 220 فولت. الماكينة مكونة من غرفتين، وبقدر استخدمها في سحب الهواء من المنتج ايا كان المنتج بتاعي: لحوم، خضروات، نشويات، بقوليات، سكر، دقيق، شاي، بن. ايا كان المنتج بتاعي بقدر اسحب الهواء منه من خلال المكنه. وبستخدم فيه تعبئة المنتج بتاعي خامة البولاميد. خامة البولاميد موجودة في شركة نصر الشرق الصناعات الهندسية والتغليف الحديث، نقدر نوفرها لك بجميع المقاسات وبجميع الأبعاد على حسب المنتج بتاعك. ميزة الخامة البولاميد إنها بتمنع تسريب الهواء داخل المنتج تاني بعد عملية الفاكيوم. هنشرح لحضراتكم الماكينة. ماكينة مكونة من غرفتين زي ما قلنا لحضراتكم، وثلاث تايمرات. التايمر الأول بقدر أظبط من خلاله نسبة الفاكيوم بتاعتي، نسبة الفاكيوم اللي انا هسحبه ونسبة الهواء اللي انا هسحبه من المنتج بتاعي. والتايمر التاني بقدر اظبط من خلاله مدة التبريد على حسب الخامة اللي انا شغال بيها. والتايمر التالت بقدر اظبط من خلاله مدة التبريد اللي بعد اللحام. وفي هنا معانا برضو مؤشر بشوف من خلاله نسبة الهواء اللي اتسحبت من المنتج. وهنعمل لحضراتكم التجربة. برص المنتج بتاعي على المسطرتين، ادي مسطرة وادي مسطرة تانية، وبعدين بنزل البوابة عليها. أول ما بنزل البوابة بتبدأ عملية الفاكيوم، الباب بيقفل اوتوماتيك لوحده. وأثناء عملية الفاكيوم في الغرفة الأولى بكون رصيت المنتجات بتاعتي على المسطرتين في الغرفة التانية. بتتم دلوقتي عملية الفاكيوم، ثم عملية اللحام، ثم عملية التبريد. الماكينة سهلة وبسيطة جدا زي ما قلنا لحضراتكم، وأي عامل يقدر يشتغل عليها. ماكينة فاكيوم غرفتين موديل 603 مقدمة لكم من شركة نصر الشرق للصناعات الهندسية والتغليف الحديث. دلوقتي بتتم عملية تبريد الفاكيوم بتاعتي، وبعدين دلوقتي عملية اللحام، ثم عملية التبريد. وأول ما بتخلص عملية التبريد بتاعتي البوابة بتفتح اوتوماتيك لوحدها زي ما حضراتكم شايفين. بروح جاي مشغل الغرفة التانية، بنزل البوابة على الغرفة التانية بتشتغل اوتوماتيك لوحدها. وادي شكل المنتج بتاعي الدقيق، سحبت منه الهواء خالص، مفيش اي هواء داخل الكيس، ولحمت لي الكيس بتاعي، مفيش اي هواء داخل الكيس خالص. عملية الفاكيوم بتساعد على ان احافظ على المنتج بتاعي لمدة اطول. واثناء عملية الفاكيوم في الغرفة التانية بكون رصيت المنتج بتاعي في الغرفة الاولى تاني عشان اشتغل عليها. ماكينة سهلة وبسيطة جدا، واي عامل يقدر يشتغل عليها. وزي ما قلنا لحضراتكم بتشتغل على كهرباء البيت العادية، اقدر اشغلها في المنزل بتاعي. دلوقتي عملية الفاكيوم خلصت، بتبدأ عملية اللحام، وبعد كده بتشتغل عملية التبريد. أول ما بتخلص عملية التبريد بتفتح البوابة أوتوماتيك لوحدها معايا زي ما حضراتكم شايفين. ادي شكل المنتج بتاعي بعد عملية الفاكيوم، سحبت الهواء منه خالص، مفيش هواء داخل الكيس خالص. وادي شكل اللحام بتاعي. ماكينة فاكيوم غرفتين موديل 603 مقدمة لكم من شركة نصر الشرق الصناعات الهندسية والتغليف الحديث. شرح محمد زكي من فرع مدينة نصر، تحت إدارة وإشراف مهندس أحمد حسن مدير فرع مدينة نصر.